كنصور لكم دابا من ازرو. الحمد لله بدا كيطيح الثلج. الصباح ما كانش، دابا 3 العشية بدا كيطيح الثلج تبارك الله. شوفوا الجو ما بارد الصراحة، ولكن الثلج كيطيح بزاف. وبالنسبة اللي بغى يجي لازرو ما صعيباش بزاف، يجي غير مكناس ولا يجي من افران. من مكناس غادي ب 35 درهم في الطاكسي من حمريه، موجودين الطاكسيات من حمريه يجيبوكم للازرو. كيكونوا الطاكسيات، بنادم اللي كيكون قليل ما كيجيش، غادي تسناو شوية في الطاكسي وغادي تركبوا. بالنسبة للوطيلات والبلاصه فين تاكلوا، راه بحال اي مدينة كيف كتعرفوا، اي بلاصة مشيتو غتلقاو سناكات، غتلقاو الطواجن، غتلقاو الشوايه، على حسب شنو بغيتو نتوما. هاد الثلج الصراحة عمري شفتو كيطيح بحال هكا، واخا مشيت لبويبلان، واخا مشيت لبزاف البلايص فيهم الثلج، ماشي دوك البلايص ما كيطيحش فيهم الثلج بزاف، بالعكس دوك البلايص كل ما طلعتي كل ما كيكون الثلج كثر. ولكن انا ما حضرتش الثلج كيطيح بهاد الكثافة، حضرت الثلج كاين وواصل ل2 متر في الطول، ولكن ما حضرتش ليه تيطيح الصراحة. اليوم ان شاء الله عولت نجي وما كانش تيطيح، ودابا حضرت ليه كيطيح بهاد الطريقة هادي. الحمد لله، الله يدومها نعمه علينا ان شاء الله، كيطيح ديما. حتى الناس راه فرحانين كيف كتشوفوا، العائلات اللي كيلعبوا في الثلج. سبحان الله الثلج كيجيب واحد النفسية زوينة صراحة. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش ان شاء الله نبقى ديما نبارطاجي معكم فيديوهات بحال هادو. المهم كيف وريتكم قبيلة باللي الشتا ما كانتش كطيح، باللي الثلج ما كانش كيطيح. دابا الثلج بدا كيطيح. كيف قلت لكم قبيلة كانت شوية الشتا كطيح شوية، ولا دابا كيطيح الثلج. تبارك الله. هاد البلاصة هادي كانت قبيلة عادي، ما كان فيها ثلج لا والو. دابا ما كاملاش 10 ديال الدقائق شو كي ولات كلها بيضة تبارك الله. باش نتذكر دابا كاين في ازرو. المهم الناس اللي غيجيو ازرو يجيو من مكناس ب 35 درهم في الطاكسي. اما هاد الفيديوهات كنديرهم لكم على وديت بنادم، على وديت السياحه، بنادم اللي بغى يسافر يعرف بلا ما عاد يبقى يسول، يدخل هاد الفيديوهات هادو غيلقى فيهم تفاصيل ديال السفر تقريبا كاع المدن ديال المغرب. هاد القناة دابا تقريبا الا شهر هادي باش بديتها، وكنحط فيها فيديوهات عفوية ماشي ما فيهم لا مونتاج لا والو، كنصور بطريقة عفوية وكنهضر مع الكاميرا بحال هكا، وكنشرح لكم المناطق اللي مشيت ليهم وبشحال ركبت وشنو كليت، باش بنادم الا جا ما يتحنسرش، بنادم يعرف فين يجي ويعرف بشحال يركب. هادشي اللي كاين.